بسم الله الرحمن الرحيم، متابعي قناة قلعة الفيزياء، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غنتحدثوا فيه على عتبة النجاح. بالنسبة للمستوى الإعدادي وكذلك بالنسبة الابتدائي، مجموعة من التلاميذ في هاد الظرفية تيطرحوا مجموعة ديال التساؤلات حول العتبة النجاح، واش غيتم النجاح على 10 مثل السنوات الفارطة، أو لا غنزلو عتبة النجاح الى غير ذلك. اذا مجموعه ديال التساؤلات اللي كتطرح في هذا الموضوع هذا، اذا نحاولوا نجاوبوا على اهم النقاط. نحاولوا نشوفوا هنا ماذا نقصد بعتبة النجاح، شكون هي عتبة النجاح وكيف يتم تحديدها. كذلك نشوفوا كيف يحتسب المعدل بالنسبة للثالثة إعدادي والسادس ابتدائي. بالنسبة للعتبة، قبل الجائحة، قبل في السنوات الفارطة، كانت العتبة تحدد بالنسبة للابتدائي في معدل ديال 5/10. هذا هو معدل النجاح، التلميذ اللي تيحصل على 5/10 فهو تأهلو من الانتقال من قسم إلى آخر ومن مستوى إلى آخر. كذلك بالنسبة للإعدادي كانت العتبة ديال النجاح في السنوات الفارطة فهي 10، معدل ديال 10/20. إذا التلميذ اللي تيحصل على هذا المعدل فهو مباشرة تيأهلو باش ينتقل لمستوى آخر والقسم آخر. هادشي في السنوات الفارطة. هاد السنة تنعيشو ظرفية استثنائية، إذا كاين بزاف ديال المتغيرات. مدوزناش الامتحان المحلي، مكملناش السنة الدراسية إلى غير ذلك، تعليم عن بعد، إلى كاين مجموعة ديال المتغيرات. هاد السنة شكون اللي غادي يحدد هاد العتبة؟ إذا هنا غيدخلو مجالس الأقسام. إذا مجالس الأقسام فهما اللي غيتكلفو ديال كل مؤسسة، مجالس الأقسام ديال كل مؤسسة هما اللي يتكلفو بتحديد العتبة ديال النجاح، مراعاة للخصوصية ديال كل مؤسسة على حساب مستوى التلاميذ، عدد التلاميذ إلى غير ذلك. شكون هما هاد مجالس الأقسام ومناش كيتكونو؟ باختصار بالنسبة للابتدائي مجلس القسم، إذا تيكون فيه الأساتذة المباشرين ديال داك القسم، أستاذ العربية وأستاذ الفرنسية، الأساتذة اللي تيدرسو داك القسم بشكل مباشر. بالنسبة للإعدادي مجالس الأقسام فهي تتكون أساسا من الإدارة في شخص المدير والحراس العامون وأساتذة المواد، أستاذ عن كل مادة، أستاذ الرياضيات، أستاذ الفيزياء، أستاذ الفرنسية إلى غيره. إذا هادو هما اللي تيشكلو مجلس القسم. تيتم اجتماع ديال هاد المجلس القسم ويتم الاتفاق على عتبة خاصة بالمؤسسة، يتم تحديد عتبة خاصة بالمؤسسة. هاد العتبة تراعي الخصوصية ديال كل مؤسسة، لأن كل مؤسسة والخصوصية ديالها ومستوى التلاميذ، عدد التلاميذ إلى غير ذلك. وبالتالي فتنقدروا نوجدوا، ميمكنناش نوجدوا نفس العتبة في جميع المؤسسات. كاين مؤسسات اللي تيضطروا، لأن عدد التلاميذ تيكون جايب تحت 10، واحد العدد كبير جايب تحت المعدل ديال 10، إذا تيضطروا ينزلوا العتبة مثلا 8، 8 ونص أو 9، إذا باش يمكن لهم ينجحوا أكبر عدد ممكن. إذا كل مؤسسة عندها الصلاحية باش تحدد العتبة المناسبة على حساب المستوى ديال التلاميذ ديالها. مجالس الأقسام هما اللي غيتكلفوا بتحديد العتبة ديال النجاح. كيف نحسب معدل النجاح بالنسبة للمستوى الثالثة إعدادي والسادس ابتدائي؟ قبل هاد الجائحة اللي تنعيشوها، إذا كانوا 3 ديال العناصر تركزوا عليهم في احتساب المعدل بالنسبة للثالثة إعدادي أو السادس ابتدائي، اللي هي المراقبة المستمرة والامتحان المحلي ثم الامتحان الجهوي. المراقبة المستمرة كانت كتشكل 30%، ثم الامتحان المحلي 30%، ثم تتبقى 40% اللي تنعطيوها الامتحان الجهوي اللي كيتجرى في آخر السنة. هاد السنة إذا هناك ظرفية خاصة، ما لم يتم اجتياز الامتحان الجهوي، وبالتالي غيعتمدوا على عنصرين أساسيين في تحديد المعدل. غيتم الاعتماد على الامتحان المحلي ديال الدورة الأولى، وكذلك المراقبة المستمرة، الفروض المنجزة سواء ديال الدورة الأولى أو الدورة
أو الدورة الثانية. إذا غيتم الاعتماد على هاد العنصرين الأساسيين يعني بنسبة يعني النسب غتبدل بطبيعة الحال، لأن هنا مبقاش داخل الامتحان الجهوي، وبالتالي هنايا يعني غتولي النسبة ديال 50% لكل عنصر، يعني 50% للامتحان المحلي و50% للمراقبة المستمرة. إذا مثلا مثال تلميذ مثلا حصل في المراقبة على معدل ديال 8 مثلا، ولكن في الامتحان المحلي مثلا عنده 12، يعني لا مويان هو 10، بالتالي فهاد التلميذ فهو يعتبر ناجح بطبيعة الحال. مثال آخر مثلا التلميذ حصل على 9 مثلا في الامتحان المحلي، ولكن جاب في المراقبة 11 كذلك، إذا هذا يعتبر كذلك ناجح لأن المعدل يكون هو 10. مثلا حصل على 9 في المراقبة و9 في الامتحان المحلي، يعني هنا المعدل المتوسط هنا هو 9، إذا هنا على حساب مقدرش نحكمو عليه واش غينجح أو لا، إذا على حساب العتبة اللي حددتها المؤسسة، دونك على حساب العتبة اللي تم التحديد ديالها. دونك إلا كانت العتبة أقل من 9 إذا فأكيد هو غادي يكون يعني غيمر لقسم آخر، ولكن إلا كانت العتبة كانت العتبة مثلا 9.5 مثلا، إذا فالتلميذ هنا غادي يكون خصو يكرر السنة. هنا غير إشارة أخرى بالنسبة لمجالس الأقسام، إذا عندها الصلاحية كذلك بالنسبة للتلاميذ يعني اللي ما حصلوش على معدل قريب للعتبة، يعني ما توفقوش ولكن برهنوا على أنهم تيشتغلوا بشكل جيد وبينوا داك الحس الاجتهادي ديالهم، إذا هنا تيقدر مجلس القسم يتدخل ويعني يقرر هاد التلاميذ باش أنهم يدوزوا لمستوى آخر. إذا هادو دونك أهم العناصر اللي يمكننا نتكلموا عليها في هاد المسألة ديال العتبة والانتقال من مستوى إلى آخر.